عسلامة، مرحبا بكم. شكون لازم نبداو مع الوقت بصراحة. Donc فما باش يكون فما deux parties بيناتهم pause. Partie الأولى باش نشوفوا recherche bibliographique. باش نعطيكم juste les astuces نتاع الحاجات اللي هي importantes، اللي هي utiles. فما نجمو نعملوا حتى trois ateliers نحضروا عليهم recherche bibliographique. اما juste نعطيكم l'essentiel، الحاجات اللي هي في الاخر باش تستحقوا لها كله. D'accord؟ ومن بعد partie ثانية بعد ال pause نشوفوا EndNote كيف كيف. EndNote logiciel كبير في 100,000 حاجة باش نعملوها، mais باش نعطيكم juste حاجات مهمة بالنسبة لكم انتم، حاجات pratiques، d'accord؟ اللي بالحق تستحقوه بعد باش نعملوا thèse ولا article ولا حاجة من النوع هذا، d'accord؟ Donc ما تخافوش، الجميع اللي حضروا SPSS اسهل برشا اليوم. Donc اول حاجة باش نبداوها باش نحكيو عن recherche bibliographique. بالنسبة للناس اللي ما عمرهم interne ولا résident première année ولا حاجه، ما عمرهمش مستانسين بحكاية recherche bibliographique. Donc juste recherche bibliographique هي باش نلوجوا على des articles، في الانترنت. Bien sûr تنجم تستعمل جوجل، mais ماهوش هو معناها c'est pas un outil spécifique pour rechercher des articles. Donc, en fait, la majorité des articles scientifiques de médecine موجودين في base de données, enfin plusieurs bases de données en fait يندكسيو فيها les articles، mais فما une base de données qu'on utilise ديما واللي هي الوحيدة اللي حاجتكم بها، انتم الكل تنجموا تنساوها. La base de données هذيا هي MEDLINE، وال interface اللي تستعملوها هي PubMed، d'accord؟ Donc فما une base de données فيها les articles les plus importants الكل. كان اي journal عنده قيمة بالحق راهو indexé على MEDLINE. Un journal مش indexé على MEDLINE، يعني les articles نتاعهم ما يخرجوش في MEDLINE، راهو بالضرورة من الاخر، d'accord؟ Donc en général ال qualité نتاع les articles ماهيش مهمة وماهيش كبيره، ومش مهم حتى انك تعرف les articles هذوما. Donc باش تعمل recherche bibliographique، on peut très bien se contenter de MEDLINE، d'accord؟ باش نعملوا recherche على MEDLINE، l'outil donc اللي باش نستعملوه site اسمه PubMed. قبل كان pubmed.org تخدم، تو ما عادش يخدم. Donc تحطوا juste PubMed في وسط في جوجل باش يخرج لنا اول site tout simplement، d'accord؟ Donc بالنسبة للناس اللي عندها connexion، حاولوا تدخلوا الناس الكل donc ال site نتاع PubMed، d'accord؟ Donc هذه هي ال interface اللي normalement تكون عندكم. ننصحكم، donc interface كيما اي engin de recherche ولا moteur de recherche. النصيحة نتاعي كيما قلت لكم، مش نعطيكم كل شيء تنجموا تعملوه، juste حاجات importantes. Donc اهم حاجه، اهم نصيحة نعطيها لكم هي انه ما عمركم لا تكتبوا directement les mots clés هنايا هكا. مثلا ما عادش باش تلوجوا حاجة على diabète كذا، ما تكتبوش directement les mots clés هنا وتحطش search. ديما امشيو advanced. Donc في كل الحالات امشيو recherche avancée. ننصحكم ما تعملوش une recherche simple. Recherche simple ماهوش moteur de recherche باهي كيما جوجل اللي نجم يخرج لك vraiment حاجات. معناها كي تحط recherche simple، تحط مثلا معلش انا halopéridol، انت تحب vraiment article على halopéridol، هو يجيب لك article يحكي على cancer bronchopulmonaire وفما مريض sous halopéridol. Donc معناها ماهوش قادر برشا باش تكون ال recherche نتاعو fine. هذاك علاش ديما نمشيو advanced، d'accord؟ Donc ديما ال interface اللي باش نستعملوها هي هي، d'accord؟ باهي، كان تشوفوا ال interface مناش متكونه، باش تلقاو انه فما هنا donc juste des champs تاع recherche، وهنا باش تختاروا فين تلوجوا على الكلمة هذيك. Donc ال mot clé فين نلوجوا عليه، نجموا نخليوها all fields، donc باش يلوج في les champs الكل، ولا اما الحاجات les plus fréquentes هما تنجم تلوج par auteur، ولا اما تنجم تلوج زاده par حاجات les plus fréquentes par فما title ولا abstract، title abstract. Donc حاجات les plus fréquentes، اما لوجوا title abstract، يعني يلوج لك على الكلمة اما في ال titre ولا في ال abstract، ولا اما تلوج عليه في ال titre tout simplement، ولا اما تنجم تلوج عليه bien sûr في donc par auteur. تنجم راهو تشوف هنا فما plusieurs autres possibilités، تنجم par journal، فما زاده هذوما ماشي نشوفوهم بعد كيفاش نستعملوهم. حاجه اسمها MeSH terms نشوفهم بعد شويه, d'accord? Donc الحاجه la plus importante, en général الحاجه la plus fréquente, اما نخليوها all fields ولا نحطوا title abstract. اليوم باش يلوج لك على ال mot clé هذاك اما في ال titre ولا اما باش يلقاه في ال abstract. كان تحب vraiment حاجه très générale وتحب تكبر هي راهو كيما نقولوا فما un compromis à faire بين في les résultats de recherche نتاعك بين sensibilité و spécificité. كان تحب تاخذ maximum d'articles وانت من بعد تلوج معناها تحب تكون vraiment exhaustif تخليهم ديما كل شيء all fields تتعدى. كان تحب vraiment تختار juste تقرا un article خاطر عندك بليد مثلا واحده فيه ولا واحد فيه ولا كذا تحب تقرا un ولا deux articles intéressants وتحب تكون beaucoup plus spécifique ما تحبش تقعد تشوف في 5000 articles وقتها حسب رايي حطوا titre. En général كانوا حاجه vraiment تحكي على ال sujet هذاك بالكلمه ال mot clé باش تلقاوه في ال titre, d'accord? باهي باش نجربوا حاجه par exemple حاجه simple مثلا. Donc نعملوا une recherche toute simple مش باش نستعملوا vraiment les capacités تاعها. Donc باش نختاروا juste une pathologie بما عندكم في الرازي نحطوا schizophrénie مثلا. باهي حاجه مهمه ياسر les termes اللي نحطهم كل بال anglais. ال français اللغه اندثرت ما عادش فما حتى معناها les mots clés كلهم مكتوبين بال anglais حتى لو كان معناها ال journal بيدو بال français راهو sûr في كل اي journal indexé في MEDLINE باش يطلب منك تحط زاده les mots clés بال anglais يطلب منك زاده تعمل abstract بال anglais. Donc فما حتى journal موجود في العالم هذايا توا qui se respecte ما فيهوش abstract بال anglais وما فيهوش des mots clés بال anglais. Donc ما عمركم لا تكتبوا des mots clés بال français هذه حاجه مهمه برشا, d'accord? Donc باش تلوج على ال mot clé باش تكتبوه مثلا schizophrénie باش نحطوا search. En fait باش نشوفوا هنا. Donc هنا en général عندنا l'interface اللي تجينا وقت اللي فما les résultats de recherche, d'accord? Donc كي تشوفوا هنا في les résultats de recherche باش تلقاو انه عندنا ال partie الكبيره هذه اللي فيها les résultats هما بيدهم. Très souvent معناها les résultats راهم ماهمش معناها مرتبين par relevance ولا قداش هو vraiment عنده علاقه بال sujet, mais beaucoup plus par l'article le plus récent وللاقل. Donc هذاك علاش قلت لكم راهو en général مش كيما جوجل اللي نجم يطلع لك best match معناها تنجم تحط له des mots clés, c'est un moteur de recherche très puissant نجم فيسع فيسع يعرفك على شنو تلوج. هذايا راهو bon يلقى اي كلمه كلمه schizophrénie n'importe où يحط هيك, d'accord? Donc باش يرتبهم juste معناها الاجد. Donc هذا ريتو 2018 13 جانفي 2018. Donc وكل واحد ما اجد فاقل. فما juste فما une توا عملوا حاجه جديده اللي هي اسمها best matches. Donc قاعدين يحاولوا يطوروا في ال moteur de recherche اما مازالت ماهيش راهي ما ننصحكمش تستعملوها مازالت حاجه اللي قاعدين يجربوا فيها. Donc هنا تنجم تحط هكا داير معناها c'est كيما البيتا تنجم تحط switch to our new best match sort order. عاملين système جديد انه يولي كيما جوجل شويه juste تحط bêtement un mot clé ومن بعد تخرج لك les meilleurs résultats, les meilleurs articles اللي qui correspondent لل mot clé هذاك. Mais انا ما ننصحكمش تستعملوها خاطر tout simplement en général كي باش تعمل recherche bibliographique quand même انت مطالب باش تقول شنو هما les outils اللي استعملتهم وشنو بالضبط كتبت باش تلقى les résultats, les articles اللي انت عملتهم خاطر معناها normalement كي باش تعمل que ce soit في thèse ولا في article كي باش تعمل recherche bibliographique normalement لازمك تقول لي بالضبط كيفاش لقيت les articles هذوك. كي تقول انا عملت recherche وكذا ما تقوليش راني juste عملت recherche bibliographique. لازمني انا نكون نجم في داري نعاود نلقى la même liste d'articles, d'accord? Donc تقول لي attends نشوفوا شنو entre autres باش تقول لي les mots clés اللي استعملتهم في ال recherche. Donc bon, donc فما ال partie هذيا كيما قلت لكم هي la partie فيها les résultats. En général les résultats معمولين ديتا sort by most recent اما تنجموا تبدلوها bien sûr. Best match هي كما قلت لكم الطريقه الجديده نتاع انه يحاول يلقى لك احسن article ولا اهم article. Donc sinon تنجموا تشوفوا par auteur, par journal, par titre معناها alphabétique كل شيء تنجموا تبدلوا كيفاش هو مرتب les résultats. ال format زاد تنجموا تبدلوه. Donc ال format par défaut هو summary كيما هكا يعطيك ال titre نتاع l'article ومن بعد la liste des auteurs ومن بعد le journal, d'accord? لكن فما حاجة واحدة اخرى intéressante اللي هي abstract. الاخرين كل ما ننصحكمش بهم، ماهمش حاجات اللي هما باش نجموا ينفعوا. Donc abstract, l'avantage, c'est que وقت اللي تحب تعمل une lecture rapide، تعود ما تقعد تحل كل مرة كل article وتقرا ال abstract نتاعو، يجيوك les abstracts هكا، donc تنجم تقرا directement ال abstract. Okay. باهي، ما عادش شفتوا كلشي عملنا ولا؟ Donc jusque-là شنو عملنا؟ Juste دخلنا حطينا un mot clé، عملنا search، donc جاونا les résultats الكل. قاعدين نشوفوا juste شنو هما les formats sur lesquels on peut présenter les résultats. اما ال format par défaut اللي هو summary اللي شفناه فيه juste ال titre, les auteurs وال journal. كيما نجمو نبدلو abstract، وقت اللي تحط abstract ما تحطوش texte، donc abstract مش اللي تحطوا abstract، يجيكم les abstracts ورا بعض، d'accord؟ باهي، نجمو كيما قلت لكم ترتبوهم انتم، تختاروا comment organiser les articles, اما du plus récent au moins récent ولا par auteur, etc. زادا تنجموا تختاروا قداش تحطوا، قداش من résultat في ال page. نجموا كان تحبوا تحط حتى 100 مثلا، يجيك 100 résultats في ال page، d'accord؟ باهي، توا باش نحكيو شوية على ال partie زادا اليسار. Donc ال partie اليسار فيها حاجة اسمها des filtres. Donc les filtres هما الحاجات زاده من بين à part les mots clés اللي باش نستعملوهم باش نحطوا les articles. معناها باش نقولوا par exemple كيفاش thèse ولا article، لازمنا نقولوا كيفاش لقينا les résultats هذوك نتاع ال littérature. لازمنا normalement نحطوا les mots clés، mais زاده باش نحطوا les filtres كان فما اي filtre. Les filtres هما حاجات donc اما donc par le type d'article ولا اما donc disponibilité نتاع ال texte، نحكيو فيهم حكيت شنو بالضبط. Donc هنا حاجة الاخرى مهمة زاده نحتاج donc publication dates، مثلا تحط 5 years، يعني ال5 سنين الاخرانيين برك. Donc les articles اللي عندهم عمرهم اقل من 5 سنين ولا اقل من 10 سنين، ولا اما تنجموا تختاروا انتم بالضبط من وقتاش. Bon، هذايا احنا ما يهمناش لانه ديما en général, bon، اللهم واحد يخدم في fondamental يحب يشوف des études ماهمش sur humain، donc نجم نحط other animals. الحاجة الاخرى نجم نحطوا show additional filters، يعطينا les filtres الاخرين الموجودين، خاطر هو par défaut ما يافيشيش les filtres الكل. Donc à part les filtres اللي هما affichés واللي تلقاهم هنا cochés، نجمو نكوشيو des filtres اخرين باش نحطوهم، par exemple languages، sexe مش حاجة مهمه، لو واحد حاب juste étude على par exemple على سي ولا c'est pas très important en général في ال médecine. Ages كان واحد حاب يدور juste حاجة بتاع gériatrie ولا بتاع pédiatrie ولا كذا. Donc en général الحاجات اللي نجمو اللي fréquemment باش نستعملوهم هما اما languages، خاطر كان يبدا بلغه ما تنجمش. Donc اللي باش تحطهم fréquemment هما languages، mais اكثر حاجة le type d'article و surtout publication dates. Donc اهم فلتروات باش نستعملوهم en général هما معناها on va filtrer par rapport à وقتاش publier l'article. En général, on a tendance à regarder surtout les articles récents. Donc souvent, 5 years هي demi-vie نتاع l'information médicale حاليا تقريبا. Donc très souvent نسيليكسيوني، كان باش نسيليكسيونيو par exemple عندنا حاجة اللي فيها ياسر des articles، باش نسيليكسيونيو les plus récents، très fréquemment on va sélectionner juste ال5 سنين الاخرانيين. وهنا كيما تشوف فما ages، d'accord؟ كيفاش les filtres هذوما يمشيو؟ Donc les filtres, il suffit هما affichés. Donc كيما قلت لكم تشوفوا هنا show additional filters، ونشوفوا معناها نجموا نافيشيو، نحطوا show ويو afficher، ومن بعد il suffit نكليكيو على الفلتر اللي نحبوا معناها on l'applique. مثلا text availability، نحب نشوف juste les articles اللي فيهم free full text. نزل free full text. Donc كان عندي 12900 129860 résultats، توا ولاو عندي 25800 كهو. Donc فما فلتر ديما يحط لك هذايا point d'exclamation، يحط لك filters activated باش تعرف اللي فما des filtres activés، واللي هذه ماهيش les résultats الكل نتاع ال recherche, mais des résultats filtrés. ومن بعد يحط لك هنا juste le haut les articles اللي فيهم full text. باهي، كان تحب free full text، كان تحب تنحي le filtre. La règle générale هي تعاود تكليك عليه ويتنحى. رجعنا ل 129860 résultats نتاعنا. D'accord. كان عندك plusieurs filtres اللي عملنا لهم، مثلا باش نعمل plusieurs filtres، free full text، باش نحط 5 years زاده، ومن بعد نحب نحيهم الزوز. En fait اللوطه فما، نشوفوا هنا، فما clear all ينحي les filtres الكل. D'accord. Donc كانوا 11000 et quelques ولا 129000 et quelques. D'accord. Donc هذوما les bases نتاع l'utilisation تاع l'interface كيما اي site عادي. فما حاجات اخرى encore plus واحد. Donc هنا يعطيك les résultats بالعام. Donc تنجم تعرف مثلا قداش من article فيه كلمه schizophrénie عام 2017، 2018 399، 2017 6004. Donc تحسوا بتراو par exemple اللي هي le nombre نتاع par année. D'accord. تنجموا تعرفوا بالضبط le nombre par année. D'accord. هنا زاد related searches كيما في جوجل كي تبدا تكتب انت ويدومين وحده. هنا يقول لك مثلا يعرف اللي هو بعض الناس اللي حكيت على معناها لوجة schizophrénie في PubMed، لوجة schizophrénie review ولا treatment ولا et cetera. D'accord. هنا زاد donc en général، bon، الاخر الكل ماهوش حاجه باش تستحقوا لها à part اللوتاني هذا. كان تعملوا plusieurs recherches فما ديما هنا تقعد كيما l'historique نتاع ال recherche نتاعكم. Donc هنا مثلا schizophrénie يقول لك entre parenthèses لقيت 129000 قال بكري schizophrénie. تو نشوفوا هذوما شنو هما. Donc هذوما les filtres وقال لك 11000. Donc كان نحبوا نرجعوا par exemple schizophrénie ب les filtres نجم نعاود ننزل هنا نعاود نعمل ال recherche نتاعي اللي قبل. D'accord. باهي، شنو مازال هنا؟ مازال الحاجات الاخرى اللي تنجم تكون intéressantes هي send to. Donc هنا en fait les résultats هذوما نجمو كي نشوفو هنا نجمو نكوشيو quelques résultats ومن بعد نجمو فين نبعثوه. فما اما نبعثوهم par mail tout simplement، ولا تنشوفوا من بعد في ال deuxième partie citation manager هنا نبعثوهم من EndNote، تنشوفوا كيفاش نجمو نبعثوهم، ولا اما my bibliography تنشوفوا زاد هذاك كيفاش تعمل. Donc هذوما الحاجات intéressantes. OK، الحاجه الاخرى اللي هنا موجوده زاده هي manage filters. Donc manage filters هو كيما نقولوا احنا les préférences نتاعك نتاع ال recherche. Donc انت ديما تحب dorénavant كل مره تكونكتي على ال site، كل ما تلوج يعطيك par défaut يكتيفي les filtres مثلا اخر 5 سنين. D'accord. Donc نجمو نعملو manage filters، هما كانوا معناها juste باش يسوفغاردي les préférences نتاعك في les filtres. هنا en fait فما des donc manage filters من بين les caractéristiques ولا les fonctionnalités اللي لازمهم un compte على هذا ال NCBI. Donc اما تعملوا compte كيما اي compte عادي، ولا تنجم حتى تكونكتي بالجوجل نتاعك، بال compte جوجل تكونكتي. باش نحاولوا نكونكتيو compte جوجل، نشوفوا علاش من بعد باش كونكتيو بجنسي. Bon, c'est pas grave. باش نعاودو نرجعو. Donc هذا juste شفنا l'interface كيفاش تستخدم، معناها شنو فيها exactement. توا باش نشوفو اهم حاجه في Si on a plusieurs mots-clés. هذيك هو اللي باش نشوفو توا، خاطر مازلنا juste توا حكيت لكم كان على l'interface نتاعو. فما question اخرى؟ شو معناها free full text؟ باهي، نحكيو عليها زاد، باش نحكيو. OK. Donc فما باش نحكيو من الاول déjà كيفاش على les mots-clés. كيفاش نستخدموهم، ومن بعد باش نحكيو على les filtres en détail. تو نشوفوا، c'est très important. باهي، نحكيو على les mots-clés كيفاش نستخدموهم. اول حاجه هي، donc كيما قلت لكم الاول، حاولوا ديما تخدموا ب advanced، ما تحاولوش تخدموا بال interface الاولانيه. علاش؟ خاطر en fait dès que عندك اكثر من mot-clé، ce qui est la règle، c'est rare انك تلوج schizophrénie فما عندك 130,000 articles، باش تلوج على حاجه assez spécifique. Donc باش تلوج حاجه assez spécifique باش تستخدم plusieurs mots-clés، وباش نشوفوا en fait كيفاش نجمو نستخدموه. Par exemple، كان انا نحب نلوج على حاجه، على des articles اللي يحكيو par exemple على les antidépresseurs في schizophrénie. Donc باش نستخدم، باش نكتب tout simplement مثلا، donc les deux mots-clés هما schizophrénie و antidépresseurs. Donc schizophrénie باش نحطو في الاول. باهي، وهنا en fait شوفوا انه فما un opérateur logique. L'opérateur هذا ينجم يكون and، or ولا not. Donc هنا and، donc نحب نلوج على article وين فيهم schizophrénie في انا اي champ موجود، donc all fields، ونحب في نفس الوقت فيهم به donc antidépresseur في اي champ موجود. D'accord؟ به، كان نبدل هذه par exemple or، باش يولي يعطيني اي article فيه schizophrénie ولا اما فيه antidépresseur. Donc هنا نحبوا نحطوا and، ونحب مثلا ال article هذاك not مثلا ماهوش ما يحكيليش على child ولا children مثلا، ماهوش نتاع pédopsy. D'accord؟ Donc باش نحي كلمه. Donc شفتوا شو عملت؟ Donc عملت 3 champs. ال champ الاولاني حطيت فيه schizophrénie في all fields، donc في اي فين موجوده كلمه schizophrénie، and فيها لازم فما زاده كلمه antidépresseur، وما فماش كلمه children مثلا. Donc juste راهو نجمو في عوض children نحطوها هنا، نجمو bien sûr نستعملوه بال filtre، juste comme exemple. ومن بعد باش نحطو search. OK، donc تشوفوا هنا عندنا beaucoup moins de résultats خاطر on est beaucoup plus spécifique. Donc تشوفوا هنا كانوا بعد انتم تستانسوا تنجموا ما عادش تدخلوا ال advanced، تولي تكتبوا directement schizophrénie، معناها تكتبوهم، تكتبوا juste les opérateurs logiques وتنجموا تخدموا بهم. D'accord؟ Donc les opérateurs تستعملوا اما and وقت اللي تحب un article فيه هذه وهذه، ولا اما not كي تحب on élimine ولا on exclut certains articles. نجموا نستعملوا or مثلا، زادا نحب نشوف مثلا articles ال molécule هذه ولا على ال molécule هذه. D'accord؟ نجم نحط ال molécule هذه or هذه. لا، or مش and، ماهوش كيف كيف. And معناها نفس ال article فيه كلمه schizophrénie وفيه، باش نعاودوا نفس الحاجه، هاتوا نعاودوهم مع بعضنا قدام. ريتو هنا مثلا حطينا schizophrénie and antidépressant، اجا نحلوا اي article فيهم هذوما تلقى فيه كلمة schizophrénie وكلمة antidépressant فرد واحد. كي نحطوا or يعني هذه ولا هذه، ما تلقاش، مش بالضرورة فما les deux mots-clés في نفس الواحد. D'accord؟ باهي، par exemple اعطيوني مثال نتاع حاجة نجمو نعملوها بال or، مثلا molécule A ولا molécule B مثلا، ولا حاب نعطي ديما des exemples من psychiatrie، خلي حاجة أخرى نبدلو شوية. ولا اي حاجه. Donc ال or هي en fait l'objectif هو انه نستخدموها وقت اللي حاجتي باش نشوف اي article على هذا ولا هذا، ولا ساعات تلقى الكلمه مثلا نحب نشوف مثلا corticoïdes. Corticoïdes مره تلقاهم corticostéroïdes وهي الحاجه la plus fréquente، or ساعات تلقى راهو ما نعرفش كان تلقى corticoïdes مثلا. Donc ساعات نفس الحاجه عندها plusieurs noms، ولا مثلا تنجم تلوج على نعرفش انا، donc يبدا مثلا حاجه اللي تنجم تكون sous deux formes، trois formes، باش تستخدم or. D'accord؟ باهي، الحاجه الاخرى حتى توا ماناش قاعدين نبدلوا في هذه. Bien sûr كيما قلت لكم كان تحبوا تاخذوا.